السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم. اليوم وين رانا؟ وين؟ عين عبيد، ولاية قسنطينة. اروحوا تشوفوا معنا les travaux رانا نخدموا فيهم في الحقل هذايا. اليوم رانا نديروا في 70 قطعة ال palissage. ارواحوا معنا. الله يبارك، هنا رانا في عين العبيد. شوفوا الله يبارك التربة كيفاش دايرة. شوف ما شاء الله تبارك الله، كنز. مع من راني؟ مع من؟ مع الفريق تاع ال palissage، خويا فؤاد الله يبارك، هو واقف على قدم وساق. حنا هنايا رانا نخدموا ال palissage، باه بيكون في علمكم، رانا نخدموا ال palissage وال goutte à goutte والغرسات على الشجرة والشجرة والمتابعة الميدانية حتى تدخلوا في الانتاج. فؤاد هاولي ما عن غني عن التعريف، خويا فؤاد. السلام عليكم خوتي، تحياتنا لخويا مجيد بزاف بزاف اللي مكبر المشروع الفلاحي في الجزائر في 69 ولاية. يحفظك. ورانا مع ال palissage اخوتي. خدمة finie في ال palissage. ال béton رانا نخدموا به حنايا. حنا رانا شحال هذا من فيلم رانا نخدمها. شوف لي اول مرة راني خرجتكم بلي راني نخدم في ال palissage، ما كنتش قايل لهم بلي نخدم في ال palissage. كيما مجيد فؤاد يقول لي دائما وين تديرنا وين تديرنا. كاينه منها خويا، كاين. شحال وين راك خادم كاع هنا في قسنطينه؟ وين انا خادمين كامل؟ انا عندنا projet في المريج إيه؟ و projet هنا في عين عبيد. وفانيك وين راك خادم منهم؟ اللي خدمت لهم فانيك في افلو في عده مناطق. عندنا عده ولايات بزاف انا خادمين فيهم أخوتي. هنا ان شاء الله هذا الموسم راهو رايح غرس 200 الف شجرة هنا في هذا الحقل، المستثمره هذه زراعة تكثيفيه. التفاح هنا نغرسوا له هنا التفاح نقطعين في الاشجار، بينما ماشي غير احنا اللي رانا نغرسوا في هذا المشروع. الله وهنا مشروع كبير ما شاء الله. بصح ال palissage direct حنا هنا كانوا كاين les concurrents كاع راحوا، كاين غير احنا هنا. لا احنا الخدمة تهدر خويا، هاي الخدمة. احنا نخدموا poteau خشين، نخدموا palissage تاعنا في les normes. عندنا ثقابي هذا يجوز فيهم السيلان باش نربطوا الشجرة تاعنا، وعندنا اللي تبقى لنا متر وعشرين نخدموا فيها ال filet. الله يبارك. هذا ال poteau احنا نخدموا فيه من 3.5 حتى 4 مترات. وفاني كاينه حاجة لداخل الحديد كاين. نخدموا بستة ماجد الداخل. بستة لداخل، نخدموا بستة لداخل، بصح واحد اخرين يخدموا بربعه. solide garantie، شحال نعطوهم garantie؟ 100 سنة هضر. 100 سنه. ما 100 سنة كلهم مثلنا حنايا، حاطينهم غير 20 سنه، 25 قيس الشجره، 25 سنة garantie. فوت 25 سنة ما عندناش garantie. حنا عندنا 25 هي minimum 25 سنه. معليش، حنا ديما نهبطوا لها لتحت شوية. هذه هي. شوفوا الله يبارك كيف هالجنان، كيف مطراسي الشجره، كيف مطراسي واسمه. وعندنا حقول اخرى. هذه المستثمره الله يبارك راهي فيها اكثر من 50 قطار شجرة المواسم الماضية غرست، ودوكا رايحين في 70 قطار واحدة اخرى باذن الله في الزراعة التكثيفيه. سما رانا بقوه. قلت لكم انا عندي اكثر من 12 مستثمره فلاحية انا قوة فيها، وكامل راهم اعتمدوا على فرق مشتلة ماجد. سما الحمد لله خويا فؤاد في الابداع هنايا في ال palissage تاكل عليه. عندي فريق تاع بالقاسم، تحياتي ليه، او يخدم في 30 قطعه اللي من هيك ما كنت يجي لهنا يدير تركيب شبكة الري لهذه المساحة الاخرى تاع تركيب شبكة الري. ويجي فريق سيد علي وفريق ايزو والفريق كامل اللي يجوا مرحلة بمرحله. والحمد لله انا شوفوا انا الحاجة اللي فرحان بها الممثلين تاعي في الحقول، كيما الاخ فؤاد الممثل تاعي هنايا، وين يروح يقولوا لي الله يبارك زيد بالقاسم. هذو كامل الفرق، هذه هي الحاجة اللي مهني منها. سما كي يكون انا ماشي حاضر، خويا هنا يكون حاضر في بلاصتي. خويا مجيد انا هنا خويا. الله يبارك. وبلا ما ننساو فنيك تسييج، انا نسيجو فانيك، عندنا التسييج تاع المساحات كبيرة. 50 هكتار، 100 هكتار نسيجوها لك، ما كاش مشكل. هذا ال live برعاية خويا فؤاد وال palissage، تحياتي له وتحية ناس بومرداس، برج منايل. دلس. ودلس، دلس département تاعي بين بين الصيف مما. هذه هي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اخر ان شاء الله. سلام.